Bonjour يا حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير. انايا ça va الحمد لله. خرجنا خليت اسلام مسكين مريض، البارح ضربوا الهوا، اليوم الصباح مسكين صبحوا قراجم ويوجعوا فيه، صبح شوية فشلان في الحمى، خليته في الدار، طيبت له tisane، عطيت له دواء مسكين، وقلت له دوك نروح نفرش غالاتي نعاود نجي مسكين ندير له soupe هكا ياكلها، على بالي ان شاء الله يبرا، دوك يشرب antibiotique يولي لاباس عليه، parce que البارح طاح عليه الندا، وهو قلت لهم لبسوا، البارح طاح عليهم كاع الندا تاع الليل تاع العشية هذاك، والبارح كانت البرودة déjà. شفتوا اليوم النهار كيفاش مقلب، خلعني. المهم سيدتي سادتي، اليوم نروح نشري عفايس للدار، نديكم معايا. راني فرحانة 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 parce que déjà راني نشارك معاكم كلش، وبزاف منكم اللي قالوا لي ياسمين نحبوا كي تشاركينا عفايس كيما هكا باش تدو des idées، ولا باش تنحوا على بالكم يا سيدي، مش شرط تدو des idées parce que انا ذلك نحب كي نقعد ونبقى نشوف هكايا، نحبوا تقرايج كاع، نحبوا تقرايج. اليوم عندي صوالح نروح نديرهم ان شاء الله، نفريهم بكري ونروح ندير نروح نقضي شوية للدار parce que جا ال frigidaire yes، ما وريتهولكمش. دوك نروح للدار ندير لكم هكا بالك ان شاء الله، ان شاء الله اذا قدرت وما كنتش عيانه بزاف ندير لكم mini vlog تاع ترتيب تاع ال frigidaire. I'm so excited. Voilà، ما نشريش بزاف عفايس، نشري حاجات هكا vraiment قلت لكم نشري nécessaire، nécessaire تاعي تعرفوني راح ندي حاجة نحب في حياتي الدار. شوفوا داري دوكا في la Turquie، نحب كي نقعد فيها هكا، نحب نجبد الماعن جدد، داك الماعن اللي يجبدوهم الناس للضياف، انا نحب نجبدهم ليا انا parce que نستاهل. نعطيكم نصيحة، تجبدوا الماعن اللي راهم في ال bibliothèque، تجبدوهم استغلوهم نتوما، ديروا فيهم الله الله، حطوا فيهم، استغلوا هكا. انا نحب البلاصة اللي نكون فيها، كي نحط فيها ناكل ولا كي نحط نشرب حاجة، ولا تكون بلاصة هكا bien على ذوقي و clean، ونستاهل اني نجبد الحاجات الغاليين اللي عندي. Donc c'est pour ça اللي نقول لكم زعما ماشي nécessaire، بصح على بالي بلي قلت لكم نشوف هذه نقول نشري هذه، نشري هذه، نشري. المهم بالعقل برك. بزاف منكم سقساوني يقولوا لي ياسمين حتستقري هنا في الجزائر؟ لا مانيش حنستقر كليا هنا في الجزائر، لكن قلت لكم هذا العام انا واسلام نقلنا الخدمة تاعنا لهنا للجزائر، وعندنا بزاف خدمة، عندنا بزاف مشاريع هنا في الجزائر، صافي راح نبقاو نجو بزاف لهنا للجزائر. وحنا خممنا واش قلنا كيما نعاودو نحبطو راح نقعدو عند ماما مسكينه، ما كاش زعما اللي تاع bien هكا تاع اللي تقعد à l'aise، والواحد ما كاش كيما يكون في دارو صراحة. صح ماما مسكينه ولا غير تهلا فينا وهكا ودلنا وكاع، بصح حنا هبطو souvent هذا العام وراح نجو بزاف، وبالك نقعدو فترات كبيرة هنا في الجزائر ونروحو نقعدو في تركيا. في تركيا bon عندنا دارنا الحمد لله، كي نطلعو نسيبو دارنا، بصح هنا في الجزائر قلت علاش ما ناخذوش دار لهنايا. خممنا قلنا كل ما نحبطوا لهنايا باش نكونوا à l'aise، باش انا ثاني نكون parce que انا شوفوا انا عندي problème، عندي مشكل البيت، انا عندي بزاف هذا المشكل، وعلى بالي بلي بزاف اللي كيما انا ولازم نحوه صراحة. انا نتخنق لو كان زعما ما نكونش زعما في الدار، نحس روحي راني في داري، ونحس هكا باش نشرح لكم ما نقدرش نبقى مشتتة، فهمتوني؟ شغل من الشتات يمرضني زعما هكا. Même لو كان زعما اني رايحة لبلاصه على بالي فيها بلي ما يخصني والو، راني bien وراني هكا، على ما نحبش les hôtels، les hôtels ما نحبش les hôtels parce que نحس فيهم بالشتات، malgré يكونوا لوكس، واش لوكس وهايلين و bien وهكا وخدمات رائعة، بس نحب نحس بلي راني في داري. شغل انا عندي ما باليش لكن هذا مشكل ولا هو يعتبر مشكل، parce que علاش كي ما يكونش يصرالي اختناق. ما نعرف ندير والو، نفقد التركيز، نولي نحس روحي بلي داخله في بعضايا، الحالة راهي داخله في حيط، مانيش stable، نحس بلي مانيش stable. هي normalement لا لا، normalement نحس روحي stable، وين نروح نحس روحي stable. Mais bon الانسان لازم يخدم على هاد الحاجات اللي عنده، الرواسب اللي بقاولو، بالعقل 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 حتى نحيوهم. الى ذلكم الحين خذينا دار لهنا وينخير لها في الحاجات هكا. قلت ما نكثرش بصح ندير un style تعرفوني. تندوري مسالة. وين تحضري ماكله هنديه في الدار؟ انتي حطيبيها لنا. نسيتي. جديدة راني فرحانة وطيبت فيها أول حاجة العدس. هذا طلب خاص تاع مالك تحب العدس تاعي، قالت لي ياسمين ديري لنا العدس. Franchement انا في الترك عندي واسمها cèpes، وكنت نحسب بلي هذوما ماشي ملاح، كنت نحسب بلي شغل هكا وبرك. Finalement ظهرت لاباس عليها واستعمالها ساهل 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 وهايل. هاي اللي كلشي تغلق حاله بزاف هايلة، عجبتني. الصبر نزيد نسيلكم فيها اللحم والدجاج والحاجات اللي صعب باش يطيبوا، ونقول لكم عليها، نعطيكم la marque تاعها. وشريتها par rapport ل cèpes بزاف ماشي غالية كما هي. تاع الفريجيدار اللي خيرته finalement خيرت اللي فيه الاخر من الفوق باش نحس بلي بدلت، ماشي كيما ليكا داري، باش كي نجي لهنا نحس بلي بدلت وكنروح ليكا نحس بلي عندي فريجيدار واحد اخر. خيرت هادوما. Franchement jamais شريت، jamais كان عندي فريجيدار فيه هاد l'option. كنت حابة نشري mais شغل كي نجي نشري هكا نشري وبرك، mais هاد الخطرة قلت لا غنسيها. Franchement بزاف عملية pratique، surtout اللي عندهم les enfants، اللي عندهم دراري صغار، هاد اللقطة بزاف عملية، بالك برك يطردقوها لكم. Sinon هاوليك الفريجيدار اللي شريته. Also لحقني ال colis تاعي من عند Tapis Moins Cher. Déjà les prix تاوعو بزاف هايلين بزاف هايلين بزاف هايلين. مش حنوريكم، حندير لكم noir et blanc. I'm excited حتى كي يجي الدوزان ويجي كلش نفرش les tapis ونوريهم لكم. Just amazing ال quality بزاف. يعني الحاجة اللي عجبتني فيهم انهم خفاف خفاف خفاف، ما تقدروش تيماجينيو شحال. كومونديت couettes زوج مخايد من عنده، و هكا هذوك المخيدات صغيورين، و زوج les tapis. Les tapis بزاف عجبوني. ديروا لي دوك نخليكم لهنا، قولوا لي زعما واش رايكم les tapis، les couleurs اللي خيرتهم كيفاش دايرين، شوفوا لا تعرفوني ولا لا. لا hello يا حلوين، رحنا وصلنا ملاك ورانا رايحين الدار. بزاف les questions اللي كانوا يجوني about كيما قلت لكم نحكي لكم على l'épilation اللي درتها في سبا الفيت. شوفوا l'épilation، انا درت عندهم l'épilation باللازر، هي يما احسن قرار اتخذته في تاريخ حياتي هو l'épilation باللازر. خلينا الناس اللي ما عندهاش ال budget تاع l'épilation باللازر، ولا الناس اللي مالفه اللي تخاف تيبيلي، ما تيبيلي وحدها وتخاف واحد اخرين يبيلي، ولا كيما كنت انا، parce que انا مناطق درت لهم اللازر. والمناطق الاخرى كنت نيبيليهم وحدي ب la cire. بصح الخطرة هذه كي رحت عند سبا الفيت، اول مرة ندير عندهم la.